مش بس أنا بحبكم، لا، في كتير ناس بتحبكم، مشان هيك أنا قررت أخذكم رحلة تغيروا فيها الجو وتطلعوا من الاكتئاب اللي انتم فيه. اللي ناسي شيء يقول من هلا، أنا جبت لكم كل شيء، والحمام تبعكم كمان جبته. انتوا رح تناموا بالسيارة، بس وقت اللعب رح تلعبوا برا. أنا رح أنام بالسيارة، okay؟ هاد حمامي كمان، بس ما حينفع انتوا تروحوا، أنا بس إلي، وانتوا رح أعمل لكم حمام هون، واللي بده يجي ينام عندي هون ينام، ما عندي مشكلة. انتوا عارفين إنه هاي الرحلة منشان نطلع نفرح ننبسط ننسى كل شيء، نصفي قلوبنا، نتذكر الأشياء الحلوة اللي مرينا فيها، قصة الحب الحلوة اللي انتوا كنتوا عايشينها، okay؟ الله يسعد لي اياكم حبايب قلبي، سونا دبور، الله يسعدكم. سونا دبور حبيبي، روح امشي مع سونا حبيبتك.